سامعكم. دونك هاد الدرس هذا غادي يكون بالنسبه للتلاميذ ديال السنه الاولى اعدادي، المستوى كنقولوا ليه السبعه في ماده الرياضيات. هذا الدرس رقم 12، الصفحه غادي تكون 169. الوغ هاد الدرس هذا غادي نحاولوا نقراو، واللي غادي نركزوا عليه بزاف هو التقاطع نتاع جوج ديال المستقيمات. غادي يكونوا عندي جوج ديال المستقيمات ومستقيم اخر تيقاطعهم، وفي نفس الوقت غادي نهضروا على لي زونغل الزوايا. الوغ قبل ما غادي نبداو غادي نحاولوا نديروا واحد التذكير بالنسبه لي زونغل اللي كنا شفنا. الوغ غادي نحاولوا نتذكروا لونغل كومبليمونتير. دونك لونغل كومبليمونتير، فوقاش كنقولوا على واحد لونغل كومبليمونتير؟ On dit que deux angles sont complémentaires lorsque la somme de leurs mesures est égale à 99 degrés. دونك فوقاش كنقول على واحد جوج ديال الزوايا هما الزوايا الا بغينا نقولوا بالعربيه تكميليه، كيكون المجموع ديالهم كيساوي ليا 90 درجه. مثال اكزومبل، الا كانت عندي واحد الزاويه بحال هكا، الزاويه نسميوها حنا ا بي سي، القياس ديالها 30 درجة، وكانت عندي واحد الزاوية أخرى نسميوها حنا اف جي اش، القياس ديالها 60 درجة. دونك هاد الزاوية هادي مع هادي إلا جمعتهم ولقيت المجموع ديالهم كيساوي ليا 90 درجة، غادي نقول بلي هاد لي دو زونغل سون دي زونغل كومبليمونتير، يعني بجوجهم زاوية تكميلية، المجموع ديالهم خصو يكون كيساوي ليا 90 درجة. إلا فات ليا 90 درجة راه مبقاوش دي زونغل كومبليمونتير، سيتادير غادي نقول لونغل أ بي سي زائد لونغل اف جي اش est égal à 99 degrés. Alors غادي نقول l'angle ABC et l'angle FGH sont des angles complémentaires. هادو راه ديجا شفناهم، هذا غير كتذكير لحقاش غادي نوقفوا عليهم في الدرس هذا بزاف. الوغ كاين عندنا النوع الاخر، كاين عندنا لي زونغل سيبليمونتير. دونك بالنسبه لي زونغل سيبليمونتير كنقولوا on dit que deux angles sont supplémentaires lorsque la somme de leurs mesures est égale à 180 degrés. دونك هنا حيت كيكون عندي المجموع ديال هاد جوج الزوايا عاوتاني ماشي كيساوي ليا 90، المجموع ديال جوج ديال الزوايا كمثال اكزومبل، كانت عندنا واحد الزاويه بحال هكا نسميوها حنا ا بي سي، هاد الزاويه هادي القياس ديالها نفترضوا حنايا 100 درجه، وعندنا اونغل اخرى تاهي نسميوها اف جي اش، هي كتساوي لنا 80 درجه. دونك المجموع ديال هاد جوج ديال الزوايا باش غادي نقول على هادو راهم لي زونغل سيبليمونتير، حيت كنجمعهم خصهم يعطيوني 180 درجه. الاول لي زونغل كومبليمونتير المجموع ديالهم خصو يكون كيساوي 90 درجه، ولي زونغل سيبليمونتير المجموع ديالهم خصو يكون كيساوي 180 درجه. دونك غادي نقولوا لونغل ا بي سي بلس اف جي اش، الا جمعناهم غادي تعطينا هي 100 زائد 80 غتعطينا 180 دوغري. الوغ غادي تكون عندنا، غادي نقولوا الوغ لي دو زونغل سون دي زونغل سوبليمونتير. مازال غادي نشوفوا النوع الاخر اللي غادي يكون هو لي زونغل ادجاسون. لونغل النوع الاخر اللي غادي يكون عندنا لي زونغل ادجاسون. ادجاسون بالعربيه بحال تنقولوا الزوايا المتجاوره. وقاش غادي نقول على جوج ديال الزوايا متجاوره؟ حيت يكون عندي خص يكون عندي ثلاثه ديال الشروط، خصهم يكون عندهم اون لو ميم سون، عندهم نفس
الرأس ولا نفس القمة et l'ont un côté commun عندهم واحد الضلع مشترك. elles sont situées de part et de l'autre de ce côté commun خصهم يكونوا وحدة لاصقة على الأخرى. مثال دونك إلا كانت عندي زاوية بحال هكا وهاد الضلع هذا زدت ليه زاوية أخرى دونك هاد الزاوية هادي مع هاد الزاوية هادي نسميوهم النقاط A تعرضوا نسميو هادي O هنا B وهنا C. دونك هنا كنشوف عندي جوج ديال الزوايا هاد جوج ديال الزوايا عندي الحق نقول عليهم انهم دي زونغل ادجاسون. علاش؟ هاد الزاوية مع هاد الزاوية عندهم نفس الرأس وعندهم ضلع مشترك هو هذا الضلع او بي وعندنا وحدة لاصقة على الاخرى يعني هادو راهم سوسون دي زونغل ادجاسون. الا كان عندي مثال بحال هكا هاد الزاوية هادي مع هاد الزاوية ما عنديش الحق نقول عليهم راه دي زونغل ادجاسون. علاش؟ لحقاش ما عندهمش نفس الرأس واخا عندهم ضلع مشترك وحده لاصقة على الاخرى ولكن ما عندهمش نفس الرأس هادو راه نو سون با دي زونغل ادجاسون. يعني باش غادي نقول على واحد جوج ديال لي زونغل سون دي زونغل ادجاسون يعني خص يكون عندهم نفس الرأس عندهم نفس ضلع مشترك وحده ادجاسون مع الاخرى باش سميناهم دي زونغل ادجاسون متجاورين. الوغ نحاولوا نشوفوا حتى لي زونغل اوبوزي. لي زونغل اوبوزي نقدروا نقولوا بالعربيه الزوايا المتعاكسه. الوغ باش يكون عندي جوج ديال الزوايا متعاكسه خص يكون عندي جوج ديال لي كونديسيون ils ont لو ميم سوميتر يعني خص يكون عندهم نفس الراس. هادي هما الزوايا المتعاكسه كيكون عندهم هادي مع هاد الزاويه هادي عندهم نفس الراس. عندنا لوغ كوتي سون دو لو برولونجمون لان دو لوتر سيتادير هاد الضلع هذا مع هو نفس الضلع اللي كيكمل هذا ما خصوش يجيني عوج. الا جاني غير العوج شويه راه ما بقاش ما غاديش نسميوهم دي زونغل اوبوزي. الوغ الحاجه اللي عندكم شويه جديده في هذا الدرس هذا هو لي زونغل التيرن التيرن. هذا هو اللي خصكم تركزوا عليهم بزاف لي زونغل التيرن التيرن. دونك هنا فوقاش غادي نقول على واحد الزوايا راه سون دي زونغل اللي هادو هما البارتي اللي عندكم في الدرس اللي مهمه لي زونغل التيرن التيرن. فوقاش كنقول على جوج ديال الزوايا سون دي زونغل التيرن التيرن خص يكون عندي لو دي كونديسيون. شنو هما؟ كيكون عندي جوج ديال المستقيمات وعندي ضلع اخر تيقطعهم. شكون هما الزوايا اللي عندي داخليه خارجيه؟ هي هاد الزاويه هادي مع هاد الزاويه هادي هادو هما عندي لي اونغل التيرن التيرن. الوغ فين كتخدموا بهم بارفوا تيعطيوكم في التمارين تيقول لكم ديمونطري كو سي زونغل سون دي زونغل التيرن التيرن. كيفاش خصني نبين عليها كيفاش نديمونطري؟ الوغ اللي خصنا نشوفو عاوتاني اخر هو هادو اللي رسمت انا دابا ماشي متوازيين نو سون با اون باراليل ما متوازينش. الا كانت عندي كمثال كانت عندي هاد الضلع هذا مع هاد الضلع هذا تعرضوا حنا هاد الضلع هذا نسميوه دي وهذا نسميوه دي بريم. هذا دي مع دي اون باراليل وجا واحد الضلع تيقطعهم بحال هكا. هنا الا كان عندي دي مع دي بريم اون باراليل وكان عندهم نفس الضلع اللي كيقطعهم بجوج هاد الزاويه هادي مع هاد الزاويه هادي كيكونوا متساويين سون ايغو. وهاد الزاويه هادي مع هاد الزاويه هادي كيكونوا متساويين. الوغ نتوما بارفو في التمارين تيقول لكم montrer que les angles suivants sont alternes alternes. غادي تقولوا له on D مع D prime sont en parallèle et ont le même droite séquent يعني نفس الضلع اللي كيقطعهم. alors l'angle suivant par exemple نسميوه حنا هاد l'angle هادي x وغادي نسميوها y. دونك غادي نقولوا l'angle x est égal à l'angle y car ce sont des angles alternes alternes. ولا بارفو تيعطيكم لا ريسيبروك نتاع هاد لا بروبريتي كيعطيوكم العكس كيقول لكم سي دو دغوات كوبي بار اون سيكونت فورمون دو
دو زونغل انتر لانترن ايغو الوغ سي دغوات سون اون باراليل. كيعطيك العكس، كيقول لك الا لقيتي واحد جوج ديال المستقيمات متوازيين ولقيتي الاخر، لقيتي الضلع تيقطعهم، راه في نفس الوقت غادي يكون عندهم نفس الزوايا متقايسين. هاد لي زونغل الترن راهم غادي يكونوا متقايسين. شنو اخر اللي مازال عندكم لي زونغل كوريسبوندون. الوغ بالنسبه لي زونغل كوريسبوندون نحاولوا نكملوهم الصفحه الاخرى. angle correspondant. الوغ فوقاش كنقول على جوج ديال لي زونغل حتى هما كوريسبوندون. لي زونغل كوريسبوندون هما العكس نتاع لي زونغل الترن. لي زونغل الترن تكون وحده لداخل وحده على برا. هادو العكس، حتى هما خصهم يكونوا عندي جوج ديال المستقيمات ويكون واحد المستقيم اخر تيقطعهم. بالنسبه لي زونغل الترن قلنا هادي مع هادي، الاخرى لا، هادي هاد الزاويه اللي غادي تكون عندنا هنا، هاد الزاويه هادي مع هادي. كنقول بحال كنقولوا لي زونغل الترن يعني الزاويه الداخليه كتكون عندها زاويه خارجيه ديالها. لي زونغل كوريسبوندو هادي خارجيه وهادي خارجيه، صافي. وهنا عاوتاني هادي مع هادي حتى هي راه سوسون دي زونغل كوريسبوندون. واش فهمتوا لنا شنو هو الفرق ما بيناتهم؟ تنقولوا سي دو زونغل كوريسبوندون sont formés par deux droites parallèles coupées par une séquence alors ces deux angles sont égaux. هنا هاد المستقيم الا كان مع هذا متوازيين، كان عندهم نفس الضلع كيقطعهم، هادي الزاويه مع هادي راها متساويه، وهاد الزاويه مع هادي راه غادي تكون متساويه. هادو هما لي زونغل كوريسبوندون. دونك الدرس هادشي اللي غادي نقراو بزاف عليه، هادشي علاش كيركز. هذا بالنسبه لنا غير شرحنا دابا الدرس. بالنسبه للثمانية غادي نحاولوا نشوفهم في فيديوهات اخرين ان شاء الله.